تعرف انه برج ايفل انباع كخردي من قبل؟ بعد الحرب العالميه الاولى فرنسا كانت تعبانه والاقتصاد تبعها متدمر، وبرج ايفل كان مصدى كله بده صيانه. طبعا هذا الشيء بيكلف كتير مصاري. طلعت اشاعه انه الدوله بدها تفكك البرج وتبيعه خردي عشان تظبط اقتصادها شوي. هون اجى شخص اسمه فيكتور لوستينج، عمل حاله موظف حكومي وزور شويه اوراق وعمل اجتماع سري باوتيل 5 نجوم ودعا عليه اكبر تجار الحديد والخردي بالبلد، وقال لهم هيك يا شباب الحكومه تعبانه وبدها تفكك البرج وتبيعه خردي، بس ما بدنا انه الخبر يطلع لبرا مشان الناس ما تتفاجئ ويصير شوشره. واحد من هدول التجار اقتنع، كان عنده شويه شكوك لحد ما اخذه لوستينج على جنب وقال له هيك يا حبيب الف مبروك عليك البرج وراح مشي لك اوراق بسرعه، بس لازم تحلينا يعني. اوكي، فهون التاجر اقتنع، قال معناها هذا عن جد موظف من الحكومه وبده ياخذ رشوه. بالفعل وقع على الاوراق وفيكتور اخذ المصاري وفرك على محطه القطار وبعدها هرب عن النمسا. لما راح التاجر تاني يوم ليستلم البرج طلع له واحد من المشرفين قال له حبيب انت انضحك عليك يعني، وما بعرف انت شو ام هالغباء اللي انت فيه. الاحلى من هيك انه التاجر ما راح بلغ انه هيك صار فيه مشان العالم ما تتمسخر عليه كيف واحد ضحكي عليه وهرب. بعد فتره لوستين كان عم يراقب الجرايد وما لقى اي خبر متعلق ببرج ايفل، فحمل حماله ورجع على باريس مشان يرجع يبيع البرج مره ثانيه، بس هالمره احد التجار كشفه وقدر يرجع يهرب عن النمسا. وهيك بيكون